السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يسعدني اللقاء بكم مجددا dans cette vidéo la séance 4 concernant les cours du droit des affaires et 5 semestre 5 concernant les cours de la lettre de change. في هذه الفيديو ان شاء الله غنهضروا على واحد لا بارتي تري امبورطون في لا lettre de change, c'est le rapport fondamental et le rapport combière. غادي نعرفوا كل rapport c'est quoi, كيفاش كي affecter le rapport fondamental على le rapport combière et la relation بيناتهم entre les parties de la lettre de change. Donc في هذه la vidéo ان شاء الله غادي نشوفوا وفي الفيديو الجاي غادي نشوفوا le rapport fondamental. هذه هي la définition. Le rapport fondamental se définit comme le rapport préexistant et extérieur au titre qui constitue la cause de l'engagement de chaque signataire de la traite. Les mots-clés اللي عندنا هنايا اللي سطرت عليهم c'est un rapport préexistant. شنو هي préexistant؟ préexistant يعني خارجي، يعني واحد الغولاسيون، واحد الغابور قبلي، قبل ما تكون لا ليتر دو شونج كان واحد الغابور، كانت واحد الغولاسيون، وكاينه واحد الغولاسيون بين لو تيغور و لو تيغي قبل ما نديرو ليميسيون الكرياسيون ديال لا ليتر دو شونج. اي اكستيريور او تيتر، اكستيريور او تيتر يعني خارج على الكرياسيون ديال لا ليتر دو شونج. دونك الرابور فوندامونتال هو واحد الرابور بيرسونيل، يعني واحد العلاقة شخصية كانت بين لو تيغور و لو تيغي قبل ما ندير انا لا ليتر دو شونج، كانت بيناتهم واحد المعرفة، واحد العلاقة بيرسونيل. دونك et constituer la cause de l'engagement de chaque signataire de la traite. Donc هو لا كوز، هو السبب ديال لونغاجمون دو شاك سينياتير دو لا تريت. كنعرفوا ان لا تريت يمكن لواحد يعطيها لواحد، يمكن لو تيغور يعطيها لان اوتر بينيفيسيير، وهذا البينيفيسيير يعطيها لواحد اخر، كتبقى تسيركيلا. دونك راه الرابور فوندامونتال هو لا كوز ديال السيركيلاسيون ديال لا ليتر دو شونج. علاش؟ حيت لو تيغور كل ما كانش كيعرف هذاك البينيفيسيير ولا هذاك لا بيرسون اللي غيدير لها ترانسميسيون ليه، كل ما كانش كيعرفو ما غاديش يعطي عليه. دونك بيناتهم واحد الغولاسيون بيرسونيل، واحد المعرفة قبلية وخارجة على لا ليتر دو شونج. دونك كنظن راه واضح. دونك لا رابور فوندامونتال سي ان رابور بيرسونيل كيكون بين لو تيغور و لو تيغي، وبين لي تيغور وهداك السيد اللي عطاه لا ليتر دو شونج، وبين هذيك لا بيرسون اللي عندها لا ليتر دو شونج. اي واحد كيعطي لا ليتر دو شونج ان اوتر بيرسون، بيناتهم واحد الرابور فوندامونتال، واحد الغولاسيون بيرسونيل. كنظن لا ديفينيسيون راه واضحه. و سي cela regroupe-t-il deux hypothèses bien distinctes. Donc ملي كنهضر على الرابور فوندامونتال كنهضر على deux hypothèses, deux notions principales. La première hypothèse, tantôt le rapport fondamental constitue la cause de l'émission du titre. On parle de provision. أحيانا الرابور فوندامونتال كيأسس لينا ولا هو لا كوز دو ليميسيون دو تيتر، يعني هو سبب الكرياسيون ديال لا ليتر دو شونج. كل ما كانت هذيك العلاقه البيرسونيل بين لو تيغور و لو تيغي ما غتكونش هذيك لا ليتر دو شونج، ما غنكريوش هذيك لا ليتر دو شونج. ملي كنهضر على ليميسيون الكرياسيون ديال لا ليتر دو شونج كنربطها ببروفيزيون. غنشوفوا شنو هي البروفيزيون من بعد. ليبوتيز الثانيه، tantôt le rapport fondamental constitue la cause de la transmission du titre. On parle de valeur fournie. كما قلت لكم ان لو تيغور كيدير ترانسميسيون ديال لا ليتر دو شونج، كيدير ليها لا سيركيلاسيون، واحد كيعطيها الاخر، ولكن واحد ما كيعطيها الاخر حتى كتكون بينه وبينه واحد الغولاسيون، واحد الرابور فوندامونتال، واحد الغولاسيون بيرسونيل. هنا كنهضر على لا فالور فورني، حتى هي غادي نشوفوا شنو هو المعنى ديالها. دونك في الرابور فوندامونتال on distingue deux hypothèses. Le rapport fondamental comme cause de l'émission du titre, كنهضر على la provision. au rapport fondamental comme cause de transmission du titre, يعني circulation
ديال لي تيتر هو لا كوز ديالو. هنا كنهضر على لا فالور فورني. بروفيزيون كتكون بين لو تيغور و لو تيغي. لا فالور فورني كتكون بين لو تيغور و لوندوسور، هذاك السيد اللي عطاها ليه، هذاك لا بيرسون اللي عطاها لا لتر دو شونج. وكتكون حتى بين لوندوسور و لوندوساتير، حتى هذاك لوندوسور يقدر يعطيها لواحد اخر كيتسمى لوندوساتير. هادو لي نوسيون ديال الدغوا دي زافير. دونك نشوفوا ليبوتيز الاولى، لو رابور فوندامونتال كوم كوز دو ليميسيون دي تيتر، يعني الكرياسيون دي تيتر. دون سيت ايبوتيز اون كاليفي لو رابور فوندامونتال دو بروفيزيون. في هاد ليبوتيز كنربطوا لو رابور فوندامونتال مع البروفيزيون. شنو هي لا بروفيزيون؟ La provision, il s'agit de la créance. Tout simplement, c'est la créance que détient celui qui émet la lettre de change, c'est-à-dire le géreur. C'est la personne qui crée la lettre de change contre son débiteur, c'est le tiré. Le tiré, c'est qui dit l'acceptation, donc c'est le débiteur principal de la lettre de change. كيف كتشوفوا في هذا الشيما le tireur et le tiré بيناتهم واحد الرابور فوندامونتال، واحد الريلاسيون بيرسونيل. دونك في الكرياسيون ليميسيون ديال لا لتر دو شونج كنولي كنهضر على البروفيزيون. دونك البروفيزيون راه هي الكونتوني ديال لا لتر دو شونج، هي اللي كنلقاو في لا لتر دو شونج. دونك البروفيزيون راه هي هذيك لا سون دارجون. البروفيزيون هذيك لا سون دارجون هي اللي اسسنا عليها هذيك لا لتر دو شونج. دونك نكملوا. afin de mobiliser sa créance. Donc, afin de mobiliser sa créance, c'est le tireur. كنهضر دابا على le tireur. La plupart du temps, auprès d'un banquier escompteur, le créancier va tirer une lettre de change sur son débiteur, ce qui aura pour effet d'incorporer la dette créance. Donc, لو تيغور فاش كتكون عنده واحد الكريونس، واحد الدين على لو تيغي على الكليان ديالو، كيبغي يموبيليزيها، يعني بحال اللي قلنا يحفظها، يخليها في واحد التيتر سميتو لا لتر دو شونج، بحال اللي كيدير لها لا غارونتي. هذيك لا كريونس ديالو خاصها تكون عنده واحد الغارونتي ان هذيك لا لتر دو شونج غادا تخلص. دونك لا لتر دو شونج هي لا غارونتي ديال لو تيغور انه غيتخلص في لا كريونس ديالو باغ لو تيغي. هذا هو لي في دانكوربوري لا ديت كريونس. هذيك لا كريونس كان انكوربوريها في لا لتر دو شونج. دونك هذيك لا كريونس سيتادير لا بروفيزيون كتولي داخله في لا لتر دو شونج، كتولي موبيليزي معاها، كتولي انكوربوري هذيك لا كريونس انكوربوري fait la lettre de change. Ce titre peut alors circuler librement et être endossé par les différents porteurs successifs. Donc هذيك la lettre de change راه معروف عليها من الخصائص ديالها ولا من لي مونسيون ديالها، سي l'endossement. يعني اي واحد عنده هذيك لا lettre de change كاين واحد ليبرتي انه ياندوسيها، واحد كيعطيها الاخر بالتتابع. إن فو واحد كيعطيها الاخر كيولي انه كتولي عنده واحد لونغاجمون انه خاصو يخلص هذاك السيد في هذيك لا لتر دو شونج ويضمن ليه الخلاص ديالها. واخا لو تيغور هو لو ديبيتور برينسيبال ديال لا لتر دو شونج، هادشي غنجيو ليه من بعد. هنا انسي لا كريونس كو لا لتر دو شونج انكوربور سي اوتر كو لا بروفيزيون. هادي راها باينه ان لا لتر دو شونج انكوربور، يعني ما كتكون غير من لا بروفيزيون. لا بروفيزيون ايغال لا لتر دو شونج، سي لو كونتوني ديال لا لتر دو شونج هذيك لا بروفيزيون. و لا بروفيزيون نذكر بها سي لا كريونس كي ديتيان لو تيغور كونتر لو تيغي. دونك لحد الساعه كنظن واضح. غادي دابا نشوفو cette créance de provision où détient le tireur contre le tiré de la lettre de change s'apparente à la contrepartie de la prestation fournie par le tireur au tiré. Fourniture de marchandises, prestation de services, octroi d'un prêt. Donc, la provision, كنعرفوا انها لا كريونس اللي خاص يعطيها كي ديتيان، هذيك لا كريونس اللي كيتسال لو تيغور لو تيغي. دونك لو تيغي غيعطي لو تيغور هذيك السون دارجون، هذيك البروفيزيون. ولكن لو تيغور اشنو غادي يعطي؟ شنو هو الكونتر بارتي ديال هذيك البروفيزيون؟ الكونتر بارتي ديال هذيك البروفيزيون هو واحد مثلا واحد المارشانديز، واحد البري
كان عاطيه لو تيغور لو تيغي لو تيغور، دونك خاصو يردو ليه. دونك البروفيزيون كونتر بارتي ديالها هي واحد المارشانديز، هي هذيك لوبيراسيون اللي درنا عليها حنا اصلا، هذيك لا ليتر دو شونج. دونك لو تيغور خاصو يعطي لا فورنيتور لو تيغي باش لو تيغي يخلصوا في هذيك لا ليتر دو شونج. دونك لو تيغور لما حققش هذا الشرط، دونك لو تيغي يقدر ما اكسبتيش لا ليتر دو شونج، يقدر ما يخلص في ليشيونس هذيك لا ليتر دو شونج. دونك لو تيغور خصو يحقق الشرط ديالو، هذيك لي كونديسيون بينو وبين لو تيغي خصها تكون رياليزي. فورت ناتوريلمون يعني طبيعيا لو تيغي sera toujours plus enclin à payer la lettre de change qui lui sera présentée à l'échéance par le porteur. دونك في ليشيونس، ملي كيجي ليشيونس البورتور هو الحامل ديال لا ليتر دو شونج، لو تيغي كيولي انه مجبر وقريب انه يخلص، حيت هو لو ديبيتور برينسيبال ديال لا ليتر دو شونج كي بليز اونكلان ا بي لا ليتر دو شونج، كيولي هو الوحيد اللي خاصو يخلص لا ليتر دو شونج في ليشيونس ديالها، هذه واضحه. ولكن lorsque le tireur aura exécuté la prestation convenue entre eux، كما قلت لكم ان غالبا ولا لوجيكمون لو تيغي غيخلص لا ليتر دو شونج سي الا هذاك لو تيغور عطاه البريستاسيون اللي بيناتو، تقدر تكون مارشانديز ولا اي حاجه. هذيك لوبيراسيون اللي داروا هما اصلا هذيك لا ليتر دو شونج عليها. دونك لو تيغور خصو يعطي لو تيغي شنو بيناتهم باش لو تيغي يخلص هذيك لا ليتر دو شونج. دونك هذا هو الشرط الوحيد باش لو تيغي يخلص هذيك لا ليتر دو شونج، ان لو تيغي خصو يعطيه لا فورنيتور ولا بريستاسيون دو فورنيتور ديالو. دون لو كا كونترير، دونك كنعرفوا في هذا الشيء اللي هضرنا عليه قبيله ان لو تيغي بليز اونكلان دو بي لا ليتر دو شونج، يعني غادي يخلص لا ليتر دو شونج. دون لو كا كونترير يعني ما غاديش يخلص la lettre de change. Donc le tiré sera fondé s'il n'a pas accepté la traite et la signant a refusé de payer la lettre de change quand bien le porteur est de bonne foi. Donc le cas contraire ان لو تيغور ما عطاش لو تيغي الفورنيتور ديالو اللي بيناتهم، ما حققش لينا هذاك الشرط، ان لو تيغور ما اداش الواجب ديالو لو تيغي. دونك لو تيغي ما غاديش اكسبتي هذيك لا ليتر دو شونج، ما غاديش يخلص هذيك لا ليتر دو شونج كونتر بالنسبه لهذاك البورتور ما كيعرف غير فلوسو في ليشيونس كيقدمها كيبريزونطيها لو تيغي باش يخلصو. دونك لو تيغي عنده الحق يرفض، علاش؟ حيت لو تيغور ما خلصش لينا لو تيغي. ولكن لو بورتور اي دو بون فوا، دو بون فوا يعني في واحد الحاله، في واحد الوضعيه اللي مزيانه. علاش؟ واخا لو تيغي غادي يرفض انه يخلص هذيك لا ليتر دو شونج، ولكن البورتور يعني الحامل ديال هذيك لا ليتر دو شونج ما كيكون في واحد البون فو، يعني في واحد الحاله، في واحد الوضعيه مزيانه. علاش؟ غادي نشوفوا علاش. حيت لو بورتور هو هذاك اخر واحد عنده، هو المالك ديال لا ليتر دو شونج، كتكون في اليدين ديالو. يقدر يكونوا 10، واحد عطاها لواحد، واحد عطاها لواحد، اخر واحد كيتسمى البورتور الحامل ديال لا ليتر دو شونج. فاش كتجي لي شيونس كيبريزونطيها شي لو تيغي باش يتخلص فيها، لو تيغي بينو وبين لو تيغور واحد البريستاسيون فورني، واحد الغولاسيون بيرسونيل. لو تيغور خصو يعطي لو تيغي بريستاسيون ديالو، ولو تيغي خصو يخلص لا ليتر دو شونج. ولكن ما تحققش لينا هاد الشرط، دونك لو تيغي غيرفض يخلص لا ليتر دو شونج في لي سيونس. ولكن البورتور ما كيضيعش. علاش؟ سو ديرنيي شكون هو؟ لو بورتور pourra néanmoins se retourner contre le tireur lequel est à défaut d'acceptation du tiré. Donc le porteur ما غاديش فاش كيبغي يتخلص في لا ليتر دو شونج و لو تيغي كيرفض، دونك لو تيغور غادي يرجع لو تيغي، غادي يحاسب لو تيغور حيت هو اللي عنده مشكل مع لو تيغي. وفي هذه الحاله بما ان لو تيغور عنده مشكل مع لو تيغي، دونك لو بورتور ما غاديش يحاسب لو تيغي، غادي يحاسب لو تيغور وغادي يرجع لو تيغور يطالبوا بالبيمون ديال هذيك لا ليتر دو شونج. حيت لو تيغور اكيد ما اداش لا فورنيتور ديالو لا كونديسيون اللي بينو وبين لو تيغي. داكشي علاش لو تيغي رفض انه اكسبتي، كاين واحد ديفو داكسبتاسيون او
بيمون وغوفي دو بيمون ديال لا ليتر دو شونج، ولكن البورتور ما كيضيعش في هاد الحالة. فهمت؟ الا ما خلصوش لو تيغي كيرجع يتابع لو تيغور، حيت هو اللي عنده مشكل معاه، حيت هو اللي عطاه لا ليتر دو شونج. دونك كنتمنى تكونوا فهمتوا في هاد لا فيديو. الا كانت شي اضافه مرحبا بها، حنا غير متواضعين. الا كانت شي اشكال ولا شي حاجه نعاودو نشرحو في الفيديو المقبل ان شاء الله تعالى.